سيادنا السلام عليكم، معكم لوريكي محمد. كلشي اليوم كياخذ ليه portable، كيبدل البورطابلات جداد. قلت انا علاش ما ناخذش انا portable جديد بحالي بحال الناس، ولكن قال علاش من portable خديت؟ سامسونج جالاكسي شي plan؟ لا. ايفون شي نمره؟ لا. واش من portable؟ غنقول لك نوكيا 3310. اختارت اليوم الموضوع ديال les portables حيت كلشي تبارك الله عنده les portables، ولكن غير هو البورطابلات ديال اليوم ماشي هما البورطابلات ديال البارح. البورطابلات ديال البارح كنتي bien sûr كتضرب بيه، تشير بيه، تخلع بيه كاع، وفي شي حالات تخلع بيه المراة. سيدي ويفا اش درتي لي الغدا؟ شنو بغيتي؟ نهار كامل وانا مضربه مع الصابون. شتك مازال بحال كتعاودي معايا الهضرة. صافي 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 صافي، انا دابا ردت ياك صافي. وبحال هكاك. المهم كل واحد دابا كيفاش كيشوف ال portable ديالو، كيفاش كيستعملو. والمشكل باللي ديما فيما تكون كتهضر في التليفون خاصك تلاها شي حاجة ضروري ضروري. oui سميت لا ما يمكنش صافي وهداك. لا لا ماشي معاك، لا اييه لا لا. اما بالنسبة les portables تاع اليوم ما كتحسش بيه الا كنتي هازو، لدرجة ان كل خطره خصك تقلب جيابك، كتولي منكري بحال شي واحد. الله يستر. وليد ماشي portable ديالي كنت حاطو هنايا. المصيبة هو كاينها في جيبك. صافي ها لقيتو، صافي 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 ها لقيتو. bien sûr portable تاع اليوم فيه بزاف د الحوايج، تفيلمي بيه، تصور بيه، تلعب بيه، تفوح بيه، تقصر بيه، connexion، SMS، ال MMS اللي بغيتي، وفي النهار الامتحان نقول بيه. واو. دوزتي عرفتي ماشي هذاك اصاحبي، ماشي هذاك. هما الحوايج اللي خايبين في التليفون تاع اليوم، وهو يخسر ليك، يتشفر ليك، ولا يطيح لك وتهرس l'afficheur. صافي بخير، غادي الله يحفظك. الصدمة كتكون قوية لدرجة انك كتولي بحال هكا، والواعر يطيح لك في الماء. اول حاجة ملي كيطيح لك التليفون في الماء شنو كديروا ليه؟ حسن جدا. والحاجة الخايبة اللي في ال portable تاع اليوم الديشارجا، الديشارجا ليك في الوقيته حتى اللي محتاجو ومحتاجو. واو شاد معاك العكس. لا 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 لا. اش يقول لك انت؟ اش الله يجيب شي ضحايا بحال هادو المرة، ديما كنفكروا على راسنا، ديما كنفكروا على راسنا الصح. الله يحفظك الرجولة، الله يحفظك، الله يعزك. سيادنا ما تنساوش تزورونا في الموقع ديالنا اللي هو monbestof.com، ولا عجبتكم la vidéo بارطاجيوها، ما عجبتكمش بارطاجيوها بارطاجيو. كان معكم لوريكي محمد، وكيف العادة ادوزو بخير.